ما تعرفش اكتر من كده عشان ممكن ياخدوها مني. صوروا انشروا عشان ما يبقوش في الاخر اللي بيقولوا الصور. الداخليه ليه الداخليه ساكته على شويه ناس زي دي؟ بص زي ما انت شايف دلوقتي بيوقف تاكسي بياخد منه اتاوه. فين ده؟ فين رئيس الجمهوريه؟ فين رئيس الوزراء؟ قول للراجل ده يا بيه تعالى ما تخافش يا عم، انا معاك يا عم. بقول لك ايه تعالى انا خليك تصور اشكالك. تعالى يا عم بس يا حبيبي، بس يا بابا. بس والله هيك شاف كده. بقول لك انا بالاحترام. ايه بصور ايه المشكله؟ ما احنا على طول بنصوركم. ما انت مغطي وشك اهو. ما تصورش تاني. خلاص ماشي قشطه.